السلام عليكم البنات، الميمات، الاخوان، الاخوات، كلشي على خير وبخير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. هذا النهار فيديو جديد غنديروا بريوات او سيجار بالروز معسل، كيجي رائع غزال. وخليكم مع المقادير والطريقة باذن الله. عندنا هنا الروز، عندنا الزبده، عندنا الملحه، عندنا الحليب sucré، عندنا المسكه الحره، القرفه، اللوز وما زهر والورقة الفيلو. وندوزو للطريقة باذن الله. عندنا هنا درنا الحليب مع الماء، الا ما عندكمش الحليب ديروه الماء ماشي مشكل. دابا الحليب غنديروه حتى يغلي وعاد نرميو عليه داك الروز، راه مغسول مزيان. غنشعلو دابا البوط، وهنا غنديرو شوية ديال الملحة، هي قبيصه على حسب المذاق، وغادي نرميو داك الروز ونخليوه دابا حتى يغلي وعاد نرجعو معكم. غنخلطوه مزيان ونخليوه يطيب على خاطر، وغادي نرجعو معكم باش نكملوا الطريقة ديالنا. ونبداو نخلطو بشوية بشوية ونقصوا البوطه ونخليوه يطير على خاطرو، حيت راه الكاسرونه عامرة بالماء ونص الماء ونص حليب. وهنايا كما كتشوفوا انا رجعت معكم، شوفوا كيشرب داك الحليب كله، ما زدت حتى نقطة، كله تشرب داك الماء والحليب. دابا غنزيدو واحد القبيصه، واحد قول معلقه كبيرة ديال الزبدة، وغادي نزيدو عليه ديك الحليب sucré، الحليب نيسلي، ونخلطو به حتى نحسو بداك الزبدة دابت وديك lait concentré داب دخل في ديك الروز، ونبقاو نخلطو حتى يعقد لنا، ما يبقاش كيبان، ما يبقاش جاري. دابا غيشرب وغنبقى نحرك مع العافية مهيله حتى داك الروز غادي يتشرب. هي لا خليتوه هكا غادي يقطع لكم الورقة، غادي يجي جاري. خصو دابا يدخل فيه مزيان داك الحليب، ما يبقاش حتى نحسو به نشف في الكاسرونه، عاد نحبسو من التحراك. واخا تشوفوه هكا ما يحسبكمش راه معجن، راه كيبس كيولي بلاتي، وغادي تشوفوا كيفاش. ها نتوما شتي كيولى. دابا غنزيدو القرفه، واحد معلقه كبيرة القرفه، ولا بغيتو ديروا شوية ديروها مع شوية معلقه ولا نص معلقه ديال المسكه الحرة. وغادي نزيدو ما زهر وديك الحلاوة ديال الحليب concentré، راه تبارك الله حلو هذاك بركة. وهنا غادي نزيدو اللوز concassé محمر ونخلطو. بغيتو تزيدو تميرات، بغيتو تزيدو الزبيب، نتوما عندكم الاختيار اللي بغيتو ديروه. بغيتو تقطعوا فيه المشماش، عندكم بزاف د الاختيار، وانتم تعرفوا شنو ديروا تختاروا. ايوا دابا غادي نخليوه يبرد وعاد ندوزو باش نوريكم الكماله. وهنا كما كتشوفوا البنات غادي ندوزو باش نصوبوا نعمروا ديك السيجار ديالنا والبريوات بالورقة د الفيلو. غندوزو نعمرو وخليكم معنا. انا مشيت للصالون جلست، اختي عييت بالوقوف في الكوزينة، درت شليه وجلست ونبقى نصاوب وحده بوحده. هكا كندير الخدمة ديال الصالون وكنجلس كنبقى نصاوب شوية بشوية ليا اختي بزاف. نبقى انا النهار كامل وانا واقفة على رجل وحده، ماشي معقولة. دابا غنقسمو داك الورقة على 3 وندوزو باش نبداو نعمرو. وها نتوما الفيديو كيعبر على راسو، ها نتوما. القلب الرشيد. كتشوفوا ساليت الكمية كلها، ودابا غندوزو باش نقليو، وخليكم معنا فرجه ممتعة باذن الله. سمعوا لي هنا التقرميشه كتجي غزاله واعرة. ها نتوما لبوني.